الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصبوحة جديدة في منتداكم منتدى النخب لنطل إطلالة على نافذة من نوافذ المعرفة أو نوافذ الفكر الإنساني على نحو عام. قد نكون في بعض الأحيان مصغرين لبؤرة التركيز على حالة تفصيلية، وقد نفتح أفقا واسعا من قوة قد نراها صغيرة لكنها تتسع بتفاعلكم وبصوتكم. اليوم نتحدث عن قضية إشكالية مثلما أطلق على عنوان المحاضرة. محاضرنا فيها مختص فيما سيتحدث، يعرفه الجميع وجها إعلاميا وناشطا مدنيا، لكن قريب منه يعرف أنه متخصص في فلسفة الدين، ودرس هذا الأمر في أكثر من بحث أكاديمي. كانت رسالة الماجستير التي كتبها في أبستمولوجيا معرفة عند الفارابي، وهو مختص في فلسفة الدين بدراسته لبول تيليش. مؤخرا حصل على الدكتوراه، فضلا عن عدد من الأوراق النقدية والأوراق الفكرية التي قدمها في أكثر من محفل. يضاف إلى ذلك إسهامه في الميدان تفعيل الميدان الفكري في برامجه التي قدمت من فضائيات معروفة، وحاليا اتجه على نحو مباشر إلى عالم السياسة وعالم الاقتصاد والعوالم الأخرى في استضافته لأكثر من رمز أو أكثر من عنوان من عنوانات الحراك السياسي الموجود في العراق. اليوم سيكون السؤال رائدا في هذه المحاضرة، لا السؤال بالمعنى العلمي المباشر الذي يتطلب الإجابة، ولكن السؤال بالمعنى الإشكالي الذي سيضيء منطقته باحثنا الدكتور هاني صاحب. أهلا ومرحبا به شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزيلا لمنتدى النخب وللقائمين عليه على هذه الاستضافة للحديث عن موضوع تعد من الموضوعات الجديدة في الحقل الفلسفي والاختصاص الفلسفي، ألا وهي موضوعات فلسفة الدين. والحديث سوف يكون بما هو معنون حول حيال إشكالية السؤال فيما يخص فلسفة الدين. ماذا نعني بفلسفة الدين؟ ما هي موضوعات فلسفة الدين؟ متى نشأت فلسفة الدين؟ وما الداعي وما الحاجة إلى نشوء هذا الحقل وهذا الاختصاص؟ أجعل الحديث في ثلاثية. أسمي السؤال الأول سؤال النشأة، ومعه أقف عند موضوعات التعريف، ومن ثم السؤال الثاني سؤال الاحتياج، وأقف عند مبررات الحديث عن هذا الاختصاص بوصفه حقلا جديد داخل البساط الفلسفي. والسؤال الثالث أتحدث عن إشكالية التعاطي مع فلسفة الدين، أو كيف تتعاطى الفلسفة مع الدين. أولا للحديث عن موضوع تعريف فلسفة الدين ومتى نشأت فلسفة الدين في سؤال النشأة، بدءا يحتاج إلى أن نقف عند ترسيم الحدود، وكما يقول الجرجاني التعريف هو بيان الشيء وإيضاحه. فإذا ما أردنا أن نعرف فلسفة الدين، الميزة الأساسية للفلسفة وكما يقول جيل دولوز، الفلسفة هي سؤال مفتوح، سؤال مستمر، بمعنى لا توجد إجابة مقعدة في الحقل الفلسفي. إذا ما قعدت الإجابات في الحقل الفلسفي حينئذ تحول إلى علم ولم يكن هنالك فلسفة. الفلسفة فضاء مفتوح من الفكر. الذي أريد أن أقوله بأنه فلسفة الدين من حيث التعريف متروكة لمجموعة من الإجابات، كل يجري بدلوه في هذا الشأن، لكن نستطيع القول على أنه هنالك فضاء عام يتحرك فيه هذا الاختصاص وهذا الحقل، وهو المراد من فلسفة الدين على أنه الاشتغال العقلي في الدين، أو الدرس الفلسفي للدين، أو محاكمة عقلية عنوانها النقد للطروحات الدينية وللمقدسات. وهنا لربما يشكل علينا من يشكل. أنت تتحدث عن فلسفة الدين بوصفها دراسة عقلية نقدية للدين، وهذا الأمر ليس بجديد. في الحضارات القديمة كان هنالك موقف من الدين، سلبا كان أم إيجابا. في اليونان في العصر الوسيط بشقيه الإسلامي والمسيحي إلى هذا اليوم، لا بل أقول بأنه لم تمر برهة على الإنسان
لم يكن فيه موقف من الدين سلبا كان أم إيجابا. لكن غاية ما في الأمر نقول بأنه نعم المواقف من الدين كانت متناثرة ومنتشرة وغير منظمة. اليوم نظمت هذه المواقف بحيث أصبحت هنالك موضوعات ثابتة داخل حقل فلسفة الدين، منها التجربة الدينية ونقصد بها رحلة الفرد والمجموعة مع الظاهرة الدينية، منها لغة الدين ونقصد بها بأنه ما هي حقيقة لغة الدين، هي حقيقية أم مجازية أم رمزية أم هي ألعاب لغوية كما يعبر عنها ويتجنشتاين. موضوعة الدين، هل العرض والجوهر في موضوعة الدين، إشكالية الشرع، إشكالية التعددية، وهكذا هذه الموضوعات نظمت ونسقت. الحديث حول موضوعة الدين كونه موجودا سابقا ولا داعي للحديث عن فلسفة الدين، أنا أميل إلى تفصيل أو إلى تبرير يقدمه الدكتور حسن حنفي، وهو يفرق يقول سابقا ما موجود كان يسمى فلسفة دينية وهنا فلسفة الدين. ولو سألناه هذا السؤال ماذا تعني بالفلسفة الدينية وماذا تعني بفلسفة الدين، حنفي يقدم تبرير يقول فلسفة الدين هو الشرط أن تكون هنالك أرضية دينية، أن يكون هنالك دين وبالتالي يكون هنالك قراءة عقلية نقدية لهذا الدين، فبالتالي هذه هي فلسفة الدين. لكن الفلسفة الدينية ليس شرط أن يكون هنالك دين، المسألة خالية من هذه المساحة، غاية ما في الأمر يوجد تنظير ورؤية كونية حيال هذه الموضوعات، هذه نسميها فلسفة دينية. أعطينا مثال، يقول أفلاطون في زمن أفلاطون لم يكن هنالك دين، لكن نظرية المثل نستطيع أن نعبر عنها فلسفة دينية. نظرية المثل نظرية دينية، فهذه هي فلسفة دينية، وهي تختلف عن فلسفة الدين. هذا فيما يخص سؤال النشأة، فيما يخص مساحة التعريف. طيب، إشكال آخر يرد، ما تتحدثون عنه بوصفه حضورا عقليا بعنوان النقد والمحاكمة للطروحات الدينية وللمقدسات، هذا لا داعي له، لأنه اليوم الحضور العقلي بعنوان علم الكلام أو بعنوان اللاهوت هو يكفينا. الجواب لا، هنالك فرق. الحضور العقلي في مساحة فلسفة الدين يختلف عن الحضور العقلي في عنوان علم اللاهوت أو علم الكلام. مجموعة من الاختلافات. الباحث في فلسفة الدين هو باحث عن الحقيقة، الباحث في علم الكلام أو اللاهوت هو باحث عن الأصالة، وبالتالي هو يبحث عن التجدير. الدين في فلسفة الدين يكون في خدمة العقل، بينما العقل في علم اللاهوت أو الكلام يكون في خدمة الدين. العقل يوصف داخل مساحة فلسفة الدين بأنه عقل معرفي، بينما العقل في مساحة علم الكلام أو اللاهوت يوصف بأنه عقل تبليغي. وظيفة فلسفة الدين هي تفسير الظاهرة، بينما وظيفة علم الكلام أو اللاهوت هي تبرير الظاهرة، وهذا فرق واضح ومجموعة من النقاط. فلسفة الدين تجعل من الإنسان مركزا في هذا الكون، بينما لا، في علم الكلام أو اللاهوت الله هو المركز. فهذا الحضور العقلي في المساحة علم الكلام واللاهوت يختلف عن الحضور العقلي في فلسفة الدين، على أساس أن الأخير يكون بعنوان المحاكمة، يكون بعنوان النقد، وبالتالي ليس مقيد بهذه القيودات. يبقى الحديث لماذا ظهر هذا الحقل، ولماذا ظهر هذا الاختصاص، ولماذا نظم. أنا أعتقد أنه المسألة يعني مرتبطة بمجموعة عوامل ثقافية واقتصادية الكل يعرف، ولا نحتاج إلى أن ندخل كثيرا في هذا الموضوع، على أنه أوروبا مرت بعصر فيه شيء من الظلامة، فيه شيء من الراديكالية، فيه شيء من الدوغمائية مع العصر الكنسي، وكان ما كان من راديكالية ومن احتكار للحقيقة. فبالتالي فيما بعد ظهرت في القرن الخامس عشر ظهر حركات الإصلاح والنزعة الإنسانية التي ساعدت أو بلورت فكرة الأنسنة في كافة العلوم، حتى وصل إلى موضوعة اللاهوت وتطورت اللاهوت، ومن ثم جاءت وصولا إلى القرن السابع عشر مع ديكارت. وهنا نستطيع الحديث على أنه بدأت ثوابت الحداثة فيما يخص الذاتيات، فيما يخص مركزية الإنسان، فيما يخص التعويل على العقل، فيما يخص التأكيد على الذاتية، كلها ساهمت وكانت عاملا أساسيا للدفع فيما يخص الفلاسفة للتنظير لموضوعة فلسفة الدين أو لقراءة الدين بقراءة فلسفية
متى ظهر فلسفة الدين بالتحديد؟ نعتقد أنه ظهر بالتحديد مع عمانويل كانت في كتابه الدين في حدود العقل وحده، أو في حدود العقل بمجرده بحسب الترجمات، عندما قال بأنه في مقابل اللاهوت الخاص بالكتاب المقدس يوجد لاهوت فلسفي داخل حدود العقل بمجرده، فاللاهوت الكتابي يتحول إلى لاهوت فلسفي عندما ينظر إلى موضوعاته بنور العقل وحده، ويعبر كان بالبحث الفلسفي في الدين. إذا نعتقد بأنه هذه الإشكالية إشكالية مستمرة، كان سبب ظهورها هو هيمنة الفكر الكنسي، ومثل ما قلنا بأنه انتشار حركة الإصلاح، النزعات الإنسانية، وصولا إلى التنوير، ومع مركزية الحداثة بدأ التوجه نحو الفلاسفة كاسم صريح. ظهر فلسفة الدين مو كاشتغال قلنا مع كانت تحديدا، لكن كاسم صريح عام 1821 مع هيجل عندما يتحدث محاضرات في فلسفة الدين. هذا الاسم بدأ واضح. الحديث في دائرة إشكال السؤال هو الحديث حيال تعدد الأسئلة. لربما ليس من مساحتنا أن نتحدث على أنه هذا المنتج هو منتج غربي طيب، وكان له دواعي من الاحتياج وذكرناها. اليوم ما الداعي لأن نتحدث عنه في الفكر العربي والإسلامي؟ وهنا يعني سوف يكون الحديث بعنوان المحاورة فيما بعد في هذه المساحة بالتحديد. اليوم في واقعنا العربي مع انتشار آلة الموت، مع انتشار الحركات أو الجماعات الإسلامية بين قوسين بين هلالين، الإرهابية الراديكالية التي صدرت الموت لكافة الأمم بعنوان الإسلام، بعنوان الشهادتين، عبر عنها ما شئت. هل نحتاج إلى فلسفة الدين؟ هل نحتاج إلى عقلا في الحياة؟ هل نحتاج إلى أن نبث النزعات الإنسانية في الطروحات الدينية؟ وهنا أقف عند المحور الأخير والثالث، وهو محور التعاطي، حتى لا نكون بعيدين. نظرنا في موضوعات البداية، نظرنا في موضوعات النشأة، نظرنا في موضوعات الإشكالية والفرق، وصل مقام الحديث إلى موضوعات التعاطي. وأعتقد موضوعات التعاطي لربما موضوع يكون مقام الحديث فيها كثير وطويل. كما تعرفون بأنه الموضوع والاختصاص حقل جديد، لكن لا يوجد لدينا مختصين في هذا الشأن في العالم العربي والإسلامي، وأن وجدوا هم قلة، وإذا ما كانوا كلهم أيضا في دائرة الاتهام. لو ذكرنا مجموعة من الأسماء، خذ نصر حامد أبو زيد، خذ أراغون، خذ سروش، خذ نيلكيان، خذ شبستري إلى آخره. المشكلة الحديث في هذا الاختصاص في العالم العربي والإسلامي يكون في دائرة الاتهام، لا يكون في دائرة التمجيد والإجلال، على الأقل من المؤسسة الدينية التقليدية. يعني هذه الموضوعات لربما تشاركوني أو لا. الخروج عن الثوب الإسلامي، الخروج عن المعرفة الدينية التقليدية ليست بعملية سهلة. كل رواد الإصلاح بدءا من الأفغانيين إلى ما شاء الله، الكل في دائرة الاتهام، الكل في دائرة الاحترام. نعم، يوجد هنالك من يحتكر الحقيقة، يوجد هنالك من يحتكر المعرفة الدينية، وكأنما هي يحتكر على جماعة. نحتاج إلى أن تكون هنالك ثورات معرفية حتى يتحقق ما يتحقق. نحتاج في عالمنا العربي والإسلامي كثورات الإصلاح، كالنزعات الإنسانية، كالحركات التي تنادي بموضوعات الحداثة وما بعد الحداثة إلى آخره، وهذا للأسف غير موجود. أنا حتى أكون حتى أعطيك ببلوغرافيا عامة لفلسفة الدين. المحور الثالث في دائرة التعاطي سوف أخذ نموذج وأمر عليه مرور الكرام، لأنه حديثي يقول. لنأخذ مثلا عبد الكريم سروش، صاحب كتاب الصراطات المستقيمة والقبض والبسط في الشريعة، والقبض والبسط في التجربة النبوية، والإيمان والحرية والعقل والحرية ومنتجات أخرى. عندما يتحدث عن المعرفة الدينية بعنوانه باحث في فلسفة الدين، وإن كان هنالك إشكالية اليوم في الفكر الإسلامي المعاصر، هل تقصدون بالفلسفة الدين هي علم الكلام الجديد أم هنالك فرق؟ هذا موضوع آخر لربما يحتاج إلى جلسة أخرى للبث والحديث فيه. شاهد الحديث عبد الكريم سروش عندما يتحدث عن المعرفة الدينية وهو يريد أن يمارس الإصلاح العقلي ويعطي مساحة واسعة للعقل حيال النقل، يتحدث عن المعرفة الدينية يقول: نعم، الشريعة ثابتة
مقدسة لا ريب فيها لا إشكال فيها، لكن فهم الشريعة وبحسب تعبيره هو فهم بشري ترابي متغير. وقولنا بأنه فهم بشري ترابي متغير هذا لا يعني على أنه الحقيقة الدينية هي حقيقة نسبية، لا، حقيقة المعرفة الدينية حقيقة نسبية على أساس ارتباطها بالمقدمات، على أساس ارتباطها بالقياس. هذا فيما يخص دعوته إلى عصرنة الفهم الديني، وهو يدعو إلى الاستناد على ركنين أساسيين، ركن خارجي وركن داخلي في نشأة المعرفة الدينية. الركن الخارجي هو الاستناد إلى كل علوم وحيثيات العصر أن تكون داخلة، على أساس أن فهم الكتاب والإنسان الذي يقرأ الكتاب والإبستيمية فيما يخص الظروف الاقتصادية والتاريخية والسياسية والاجتماعية المحيطة بالمفسر أن تكون حاضرا في تفسيره. الركن الداخلي وهو الركن المستند في علوم يعني كما يعبر عنه حتى يكون دقيق في النقل. والركن الداخلي هو الرساميل والذخائر العلمية الشخصية للعالم، فإذا ما تعارض هذان الركنان وتزاوجا يربح الإنسان إدراكا جيدا. هذا فيما يخص عصرنة الفهم الديني، والحديث فيه يقول هناك مجموعة من المقدمات يستند عليها حتى يبرهن هذه الموضوعات بوصفه باحث في فلسفة الدين. كذلك يتحدث عن في صراطاته المستقيمة يتحدث عن تعدد الأفاهيم على أساس انطلاقه من منهجية كارل بوبر القائمة على مبدأ الفرضية، مو قائمة على أساس منطق الملاحظة والتجريب بما يقول هذا خطأ وهذا صواب، هذا منطق لأنه في شيء من الغائية لا على خلق حسب تعبير، وإنما منطق الفرضية منطق الضعف والقوة. ومنطق الضعف والقوة ليس بالضرورة أن يكون منطق الغائي، وإنما منطق فيه شيء من المحايدة والقبول للآخر. من هذا المنطلق هو يقرأ النص الديني بوصفه صراطا مستقيما، بوصفه صراطك وصراطي، حقيقتك وحقيقتي، كلها هي مفاتيح على أساس أنه الطرق إلى الله بعدد أنفاس الخلاق. هذا نموذج معين، نموذج إيراني معاصر. كذلك هنالك نماذج أخرى في العالم العربي. يعني حقيقة أنا بدون أعتذر يعني لم أطل في الحديث لأنه يعني متصل بموعد آخر، لكن أنا أتحدث في فلسفة الدين وأعطيك جغرافيا عامة بعنوان إشكالية السؤال، على أساس أن السؤال مفتوح ومستمر في هذا الحقل، مستمر من نشأته، من تعريفه لوجوده، لضرورته، لموضوعاته. كل هذه المساحة هي مساحة إشكالية وغير مثبتة نتحدث فيها، لكن من باب المقبولية في الشارع العربي والإسلامي لا، غير مقبولة، سواء كان في الأزهر أو في الزيتونة أو في النجف أو في القم. المسألة فيها كلام، مسألة إشكالية. والحضور الكرام تتفقون على أنه هذا الحديث يجب أن ينقل من العالم الغربي، من الفكر الأوروبي إلى العالم الإسلامي، وإذا ما قبلنا به ننقله بكل حيثياته، بكل نماذجه، بكل تطبيقاته، بكل معاييره، المسموح أن تكون مساحة العقل دون معيار، دون قيد أمام النص أو أمام فهم النص. في هذه المساحة يقبل سؤال قائم وإشكالي. أنا أشكركم وأشكر حسن الاستماع وأشكر الدكتور فائز الشرع واعتذر عن الاختصار. يعني مع أنك اختصرت كثيرا ولكن سنسمح المجال لبعض المداخلات على ألا تكون طويلة يعني مراعاة للوقت. حددت موضوع فلسفة الدين موضوع شائك وبدأ يطرح نفسه بقوة، خصوصا بعد التغيير في العراق ودخول النتاج الغربي واليساري والعلماني والديني، والنظرة واحدة على ما موجود في شارع المتنبي تجد الكتب من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار وفي كل موضوع، وهذه تدفع الباحث والمتتبع والمثقف إلى تتبع هذه الظاهرة، وهي حقيقة ظاهرة تخرج العقل والتفكير العقلي إلى الجمود، إلى الحركة. ثم يطرح اليوم مثلا في هذا المنتدى من سؤال حول فلسفة الدين تدفع كثير منا إلى نتبع هذا المصطلح، ما هو فلسفة الدين، ما هذا الجديد، ما هي أبعاده، ما الذي يريده الباحث، ما الذي يريده
الفلاسفة الذين يطرحون مثل هذا السؤال، ونحن نحبب مثل هذه الطروحات. بل بالعكس هناك مثل موسوعة يشرف عليها الأستاذ الدكتور عبد الجبار الرفاعي اللي بدأت تطرح نفس المفهوم هذا بعنوان فلسفة الدين، وطرحت كثير. أنا عندي 3 أسئلة قد يكون الباحث يوافقني عليها أو لا يوافقني. قال فلسفة الدين تبرير للظاهرة. يعني مثلا لما نأتي تفسير فلسفة الدين تبرير للظاهرة أو تفسير للظاهرة. إذا كانت هذه فلسفة الدين هي تفسير للظاهرة، فنجد أن الدين هو نفسه يحمل فلسفته بنصوصه، لأنه من نطلع مثلا على القرآن الكريم كتاب الإسلام المقدس، هو نفسه فسر كثير من الظواهر، فسر ما هو التوحيد، ما هي النبوة، ما هو الغيب، ما هو الوحي. فالدين نفسه عندما يطرح ظاهرة ويدعونا إلى الإيمان بها يبرر لنا هذا الإيمان ويطرح نفسه. فهذه الفلسفة موجودة في النص الديني، وبالتالي فإن الدين يحمل فلسفته في نصوصه. وهذا المعنى أو هذا المفهوم يقودنا إلى مسلمة تقريبا، إنه أي فلسفة بشرية تطرح من الشرق، من الغرب، من العلمانية المعاصرة، من العلمانية القديمة، من الزنادقة، من كل الطروحات، أي فلسفة تناقض النص الديني المفسر للنص نفسه لا يمكن القبول به. يعني أنا لما يجيني واحد يشكك بظاهرة الوحي أنه مو موجود وأنه إيحاءات نفسية من محمد صلى الله عليه وآله، موجود مثل هذا. لما يجيني هذا يفسر لي ظاهرة الوحي هذا، هل يمكن أقبل هذا التفسير والنص الديني يقول لي لا، الوحي غير الخيال النفسي وغير الكلام النفسي الذي يظهر من النبي صلى الله عليه وآله. فأي فلسفة دينية تناقض التفسير الديني نفسه بالمفهوم لا يمكن القبول به. ثانيا، على مر التاريخ البشري، طبعا احنا نجي الى آدم عليه السلام، هسه هو اول البشر في النصوص الدينيه. هسه الانثروبولوجيا وغيرها قد تجعل لنا بشر اخر او اكثر، لكن بحدود هذا الفهم المتعارف عليه عندنا احنا انه آدم هو اول البشر. آدم نبي، فاذا اول ما ظهر على الكوكب الارض هو الدين، يعني النبوة مفهوم دين. الإنسان متدين، يظهر ذلك في 3 صور. أولا، إما متدين بدين سماوي، أو متدين بدين وضعه لنفسه، صنع صنم، صنع له خيال معين، صنع له آلهة متعددة كما عند اليونان، أو يتدين بعقيدة نفي الدين. هذه هم دين، وأنا أعتقد أنه ما دين، إذا هذه هم عقيدة. فالإنسان لا ينفك عن أن يكون له دين إما سماوي وإما وضعي وإما تدين بعقيدة نفي الدين. هنا هذا السؤال يدور هو، وهذا أنا أريد أحب هاي ملاحظة تعليق الأخ الدكتور عليها. السؤال الثالث، هل نستطيع الحكم دائما على براءة السؤال الفلسفي؟ بل كل سؤال. يعني الآن أنا لما تطرح أسئلة حول الدين وحول الغيب وحول الطروحات الدينية وتشككني بعقيدتي، تشككني بثوابتي، هل هذا السؤال دائما بريء وبقصد المعرفة والعلم؟ أن تقف وراء هذا السؤال ما تقف من كيانات واتجاهات ومنظمات واستعمار ومحافل ماسونية. دائما السؤال الفلسفي أنا أحل على براءة في تخريب عقائد الناس مثلا. وشكرا. حقيقة خلال العنوان وما تفضل به الدكتور عامر
أو إشكالية السؤال. بالتأكيد إشكالية مجموعة من المشكلات يعني كما ورد في التاريخ، وهذا يتناول قضايا كثيرة، لكن أنا ما يخصني كمتلقي كإنسان لابد أن يكون سؤالي موجه على تطبيق الدين. يعني الأنثروبولوجيا والميتافيزيقا والأمور الأخرى أعتقد هذه الأمور حسنت وتبقى القراءات قائمة، وحسب المستوى التلقي والفهم والإدراك ويخضع للتأويل، والصراع قائم بين السؤال والتأويل، لأن التأويل الآن أصبح منتج، وبدليل إنتاج مذاهب وإنتاج مدارس وإنتاج كذا، ولكل له شأن يقين. ولكن يبقى السؤال النقدي. مثلا كان في فترة ما قبل القرن قال هذا قرن النقد وكل شيء خاضع للنقد، ماكو مقدس، كل خاضع للنقد. احنا اليوم بالسؤال النقدي يتناول حقيقة، أنا أتمنى على جناب الدكتور يتناول لي الإشكالية الآن في التطبيق. يعني الإسلام متعدد الآن، هناك وصل إلى مرحلة الإرهاب، قراءة إرهابية للإسلام، وهناك قراءة وضعية للإسلام، وهناك قراءة غربية للإسلام، وهناك قراءة مدنية. يعني عندي قراءات كثيرة متعددة وتأويل متعدد في هذا الإطار. وهناك من حقيقة جبه مثلا حامد أبو زيد تعرض إلى اصطدم بالجامع الأزهر وهكذا، لا أريد أن أطيل. أتمنى أن يكون السؤال النقدي الآن اللي يتلمس المتلقي على الواقع على الأرض. لماذا مثلا في ماليزيا الإسلام متقدم؟ لأن هنالك تطبيق وأصبح قراءة اقتصادية وقراءة حضارية، وأصبحت تتقدم هذه الدولة وتصل إلى دول متقدمة، ويحترمون الزمن بالإسلام، يحترمون الإسلام، بس هناك يمارس الإنسان طقوسه بحر. يعني وجدت الأديان متعددة هنا، لكن على مستوى التطبيق ماكو إشكالية، ماكو اصطدام، كل من يحترم عقيدة الآخر. لكن ماذا الإشكالية تقع عندنا؟ احنا الآن كمنبع يعني الرسالة الإسلامية أو الأرض التي نزلت عليها منبع الأديان صح. لماذا الآن الاصطدام قائم على إلغاء الآخر؟ لماذا الآن الإسلام هو وصل إلى درجة الذبح على الهوية؟ هذا السؤال اللي أتمنى على الدكتور يجاوب عليه. السلام عليكم. أقول للأخ الدكتور يعرف لنا ما هو العقل وأين يكون العقل. غاية ما في الأمر نتحدث عن عدم احتكار الحقيقة. ليس شرطا أن يكون الموروث الإسلامي، ولا أقصد الإسلام، ليس شرطا أن يكون الناس فهم الناس، ولا أقصد الناس، ليس شرطا أن يكون فهم المتن، وليس المتن أن يكون صحيح أبدا. من قال بأن هنالك قدسية لكل هذا الموروث الإسلامي اللي نحمله، مو معناته أنا أشكك، مو معناته أنا أمارس عملية جلد الذات حتى أتحدث وأقول بأنه منظومتنا قديمة ويحتاج إلى التحديث ويحتاج إلى العصرة، لا. وإنما الحاجة هي اللي استدعتني. يعني أوروبا من مرت بالهيمنة الكنيسة وظلامة رجال الدين وسيطرت على كل المساحات وكل العلوم والمعارف عنوان دكتاتورية رجل الدين، يحتاج إلى معالجة هذا الواقع. فبالتالي كانت هناك نزعات إنسانية وحركة إصلاح وصولا إلى مرحلة الحداثة، ومن ثم بدأنا معك والأستاذ تفضل للحديث عن قليلا. فأبدا السؤال الفلسفي فيما يخص فلسفة الدين قام على أساس احتياج. تريد تقرأ بأنه مؤدلج، تريد تقرأ بأنه مدفوع الثمن، هذا بعد من شأنك. بس نحن نعتقد بضرورة وجود فلسفة الدين في العالم العربي والعالم الإسلامي على أساس مركزية المشكلة، وهي الإنسان أولا وآخرا. العفو، بس اسمح لي أتحدث في هذا الموضوع. فيما يخص على أنه بعض النماذج، أنا مو ضرورتي، يعني مو واجبي أن أدافع عن اللي يتحدثون في فلسفة الدين، سواء كان حنفي، أراغون، نصر حمد أبو زيد، سروش، شبستري إلى آخره، مو بالضرورة. لكن أقول بأنه من تحدث في فلسفة الدين، على الأقل مثلا عبد الكريم سروش، وتفضل الأخ قال على أنه يستند إلى أشعار، لا، هو لم يستند على شعر عربي ابن عربي، وإنما على مثنى وجلال الدين الرومي. ومن منطلق صوفي
لكن لم يكن التصوف أداة معرفية ومصدر معرفي من مصادر المعرفة إذا ما تحدثنا عن التجريب والعقل، ومن ثم التصوف أكيد هو مصدر معرفي. شنو مشكلة في هذا الأمر؟ قبل ذلك هو يتحدث ويستند على التصوف من بعد مقدمات منطقية، وهو يستند على منطق كارل بوبر اللي يطلع على المنتج عبد الكريم سروش يرى بأنه منهجية ينطلق من كارل بوبر على أساس مقدمات وقياسات منطقية، ومن ثم يستشهد بجلال الدين الرومي حتى يستشهد للدفاع عن فكرته. هل هناك مبرر لوجود الفلسفة أو فلسفة الدين في ظل وجود فلسفة إسلامية أيضا هي باحثة وقارئة في نص الدين؟ أقول بأنه مساحة الاشتغال في فلسفة الدين ليس حكرا على الفلسفة الإسلامية، نعم هنالك مناهج أخرى. ما يكون في فلسفة الدين حصرا هي عنوان التخصص الدقيق، هي بحثت في موضوعات مخصصة لربما السابقون، لربما الفلاسفة السابقين لم يتحدثوا بها بعنوان اختصاص. يعني اليوم لو سألنا بأنه حق الفلسفة الدين اللي يتحدثون عنه وخاصين وناقلة وشو هاي الموضوعات، هو شنو يبحث؟ شنو يتناول؟ إلهيات بعموم الأخاص أو بعموم العام؟ لا، هو يتحدث ذكرتها على عجالة، يتحدث يقول بأنه خلينا نتحدث عن التجربة الدينية. أنا اليوم يعني حنفي عنده أطروحة جميلة، يقول اليوم احنا ما محتاجين ندافع هواي عن التوحيد. شنو الله يحتاج شيء؟ يعني بمشكلة اليوم الله الكل تعترف بوجود الله، وقلنا ثبتنا ذلك على أنه لم تبر بها عن الإنسان لم يعش بها دون اعتقاد، الاعتقاد سالم ومثبت ولا إشكال. يقول ما عندنا مشكلة ويا التوحيد، بس احنا عندنا مشكلة ويا الإنسان. التوحيد بعد خلص كافي تبحثون عن أدلة وجود الله، والبعرة تدل على البعير، أثر البعرة إلى آخره والاستنادات لها. لا، يقول احنا اليوم نحتاج الدفاع عن الإنسان، نحتاج أن نجعل من القضية الفلسطينية هي قضية علم الكلام الجديد، أو نحن نسميها قضية فلسفة الدين. نحتاج أن نركز على مركزية الإنسان. هذا جانب آخر. الحديث في فلسفة الدين والدعوة إلى أن تكون حاضر في العالم العربي، لأنه نعتقد بوجود مشكلة في مسألة التعريف. يعني على سبيل المثال علي عبد الرازق صاحب كتاب الإسلام وأصول الحكم وقف على مسألة التعريف. نحن اليوم نحتاج إلى أن نقف إلى مسألة التعريف، نحتاج إلى أن نعرف الدين ومساحة الدين وحضور الدين في حياة الإنسان. جميل قوله، قال محمد لم يأتي لبناء دولة مترامية الأطراف، وإنما محمد جاء لينقذ الإنسان من الرذيلة إلى الفضيلة. بمعنى آخر عرف الدين، قال هي مساحة تختص بجانب الفضيلة وجانب القيم. خلاص لا تقول الإسلام سياسي وإسلام تاريخي وما أدري شنو إلى آخره، لا، مساحة الدين مساحة، والموضوعات الأخرى لها مساحة أخرى. كل ذلك للحفاظ على الإنسان. ما أصابنا من ويلات كله بسبب، قبل اخواننا يزعلون علينا، بس هي قراءة اكيد هي هاي المقبول في فلسفة الدين، على انه هي هاي المساحة الواسعة من الحرية، كل له رأيه، كل له قراءته. نعتقد ما اصابنا من ويلات هو بسبب موضوعة الاسلام السياسي. الاسلام لا نقلل من شأنيته اذا ما قلنا انه بعنوان الفضيلة وجاء لينقذ الانسان من الرذيلة الى الفضيلة، فبالتالي هي مساحة اخلاقية. نحتاج اليوم الى توحيد فلسفة الدين، نحتاج الى دخول العقل بعنوانه المحاكم والنقدي للطروحات الدينية وللمقدسات، حتى نقلل آلة الموت ويكون الإنسان أولا وأخيرا هو مركز هذا الوجود، حتى نعيش بسلام. أنا أعتقد بأنه فلسفة الدين، وأخيرا حتى أختم الحديث، فلسفة الدين احتياجها ضروري على أساس نحن نبحث عن محايدة الفكر الديني، أن يكون الفكر الديني متاحا للكل ومنتشرا، لا أن يكون الفكر الديني متعاليا بحسب ما يراد له. نتحدث عن فهم المعرفة الدينية حتى تكون مستساغة بعنوان العصرنة الكل يفهمها. أخيرا وآخرا تبقى الإشكالية قائمة، ليس بالضرورة كل ما تحدث به بعنوان الصواب، لا، وإنما بعنوان الضعف والقوة. شكرا جزيلا للاستماع.